قررت غرفة الجنح التلبسية المكلفة بقضايا حوادث السير لدى المحكمة الابتدائية بالخميسات زوال يوم الثلاثاء متابعة نجلة الفنانة المغربية نجاة أتابو في حالة سراح مؤقت، مع تحديد جلسة جديدة للنظر في تفاصيل الملف خلال الأسبوع المقبل. وتعود فصول هذه القضية إلى حادثة سير وصفت بالخطيرة، يشتبه في تورط المعنية بالأمر، وتدعى سامية دي كوك، حيث أسفر الحادث عن وفاة شابة كانت على متن دراجة نارية، بالإضافة إلى إصابة مرافقها بجروح متفاوتة الخطورة استدعت تلقيه العلاجات اللازمة. وكانت المصالح الأمنية قد باشرت تحقيقا فوريا عقب وقوع الحادث، قبل أن يتم توقيف المشتبه فيها ووضعها رهن تدابير الحراسة النظرية، في إطار البحث الذي يهدف إلى تحديد كافة ظروف وملابسات الواقعة والمسؤوليات المحتملة. وبعد استكمال مرحلة البحث الأولي، تقرر عرض المتهمة على أنظار العدالة، حيث أمرت المحكمة بمتابعتها في حالة سراح مؤقت إلى حين استكمال باقي أطوار التحقيق والاستماع إلى مختلف الأطراف والشهود، في انتظار ما ستسفر عنه الجلسات القادمة من تطورات في الملف.